Zombie apocalypse. السلام عليكم، معكم زور. واليوم رح نلعب Gravewood High، واللعبة كتير قريبة على Hello Neighbor، واكيد رح نلعبها وان شاء الله برمضان رح نعتبر هيدي تحميلة إلها. وطبعا قبل ما نبلش ما تنسوا تحطوا like، تشتركوا بالقناة، وتفعلوا زر التنبيهات كرمال يوصلكم كل جديد. بس يلا نبلش. والله شباب من الاول مبين بتخوف، بس نشوف الكبسات بشو. بال F بيفتح وبال F بياخد. Okay، بس نوطي صوت ال خليها نص لانه بصراحة بتوتر. طب كيف نشوف شو بدنا نساوي فيها؟ map اسيا، شو بدي بخريطة اسيا؟ طيب ايش استكشف الأوضة هون. جوهرة وهيدي بيكسروا الحيط. طبعا الرسومات اكيد بتدل على شي. والله شباب الجو توتر. واضح ما في شي هون. شو هاي؟ ايه صار فوق. ما فتح. لا ملف لورا. ايه ايه شو ال password يا حج؟ ما حاطين لي وين، ما حاطين لي شو ال password. طيب 385، 385. تمام، فيني اقعد جوا؟ فيني اقعد جوا. تمام، اذا اجى هلا بنطرقه على راسه. والله خايف، والله خايف، اللعبة عن جد بتخوف. بعده هون لا راح. Okay. الله اكبر. خدها هاي، هاي بتتاخد؟ ما بتتاخد. نجمع الخرايط. الله اكبر شو الصوت. والله ما في داعي يعني كل شوي تخوفوني. هون Europe، هون اسيا، ولا الغاز من سوق الجمعة يا زلمة. اسهل من هيك ما في. اكيد في كتاب بدي احطه هون كرمال يفتح ورا هيدي معروفة يعني. في صوت منهم لهدول. وين الصوت؟ يا الله بوجهك كل الوقت. هلا شو بنعمل؟ نسلخ وحدة. فوت. هاي اجا. افتح الباب. طيب شو علقت؟ Okay تمام ما اجا. والله شي بخوف. Find me. يعيني لما تفيق. Pumpkin Hunter. كمان نفس الشي، في شي بدنا نجمعه هون. نحاول من هيك والهوا تخاف منه. هذا ضوء. شوف وراها. Easy. والله خايف انزل. انا نزلت. في صوت حدا عم يبكي، في صوت. الله يستر. طيب okay، كيف اطلع؟ جيب كراتين. لا مقفول. Code code code، كتير عم ضيع. Code code code. Code. بسم الله. انا من هون جيت؟ لا لا، بس حاسس حالي عم خبص. فوت لهون اطلع من هون، ما عم حل شي. ولعت. يلعن ابو صوروني. لا يا ربي، لا حتى هي بكود. لا شو عملت؟ ايه بتخوف. وين عدت؟ بس مفروض يطفي الضوء يعني. والله فخامة يا الحج، بيتركني مع اغراضي. اي حج؟ شبح ال pumpkin. معي الاغراض وحطولي غيره. بدي فتش على كود كرمال هيك. الكود ما بعرف شو وضعه. في لسه pumpkin هون؟ لا. والله لسه في ضوء. الله اكبر. الغلطة بألف. روح ال pumpkin شو؟ ايه ايه سكر. قريب قريب، هو قريب. الكود وين؟ حدا عم يبكي. باب، في باب هون. كيف ينفتح؟ طب شو الكود؟ طبعا في الضوء. فك. الله يستر. خد ده بسرعة، خده خده. جيب. ما بيتاخد شو؟ فوت فوت فوت. الله يستر. بس انتبهنا لهيدي هلا. صار جوا. راح طلعت. الله يلعن ساعة. فايت طالع، فايت طالع العكروت. هلا انا بطلع بالربع. والله انفاسي يا شباب. طيب يروح لزق هون يا محلى الاستاذ. راح. بس يجيني ما بيضرب. كسرت باب مقفل. طيب okay. Okay. Okay okay okay. شو في هون؟ ضوي. طب خلها من هون، مد ايدك. هاي شو بعمل لها؟ اكسرها. اكو انفك بالفك. لا براغي. لا اكسر هون. استخلك وحدة. اي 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 شو صار؟ انا مش هون، انا مش هون، انا مش هون. الله يستر. فتح الحيط كله. لغز. انا the king of الغاز حبيبي. قرب هيدي، قرب هيدول هيك. لا لففتها كتير هيدا. تمام تمام مفروض. خلاص شو إذا مشي حاله شو بينفتح؟ okay بدي هاي اللي بتقطع شو هاي؟ طيب قطعت الصورة، ما بدي احط الصورة. طب بدي هيدا اللي بتقطع، وين بلاقي منها؟ يا رب ما يفتح الباب، يا رب ما يفتح الباب. فين اللف؟ شو عملنا احنا؟ طب الباب كيف يفتح؟ ما بقول شو بدي اعمل. كرتو اجا. يا ربي. ايه ايه ما بيجي لهون صح؟ المكتبة مش على الفاضي، في شي وراها. طيب okay، كيف بنزل؟ في لفوق لجوا. كيف؟ هون في صورة ناقصة، المفروض يكونوا 4 صح؟ هيدول ليك بتامس والله بخوفوا. طب شو الكود؟ خبص. صعب. الكود كرتو اجا. انا طيب okay صوري بس مش هلا. الله يستر شكله اجا. انا عارف انه العكروت ناطرني ناطرني لامشي لهون. يلعن ابو شرف عرس سيدي، بتفضح جدي اليوم. انا مش هون، انا مش هون. كمل كمل، انا مش هون مثل ما قلت لك، انا ما بكذب. لقطني. كل ما يلقطني البامبكن بينعادوا يا الله. اول محل جديد على الفاضي. طيب لا ما بعتقد. هون شو في ورا هون؟ كيف اطلع؟ بالكاراتيه. وين كان احط؟ وصلت. وصلت. حلوة. نكسر اليوم عنده كل ما اموت عم ينعادوا ما مرة يلقني اياه. نرجع من هون نشوف شو الوضع بعدين بنكمل. ولا مبين من هون الطريق. عن حظي هلا يطلع لي راسه من هون. لا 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 لا، غلط من هون، غلط. الله يستر. والله نورت. ما شايفني منيح ما نطيت. شو صار؟ إيه؟ اهم شي هلا وين اللي كنت؟ او روق، في طريق تاني من فوق. وين فتحة؟ يا هون. هذا الطريق اكتر شي كنت شاكك فيه، مشان طول. لا قبل ما يطلع في شي هون. سر. الفك معنا معنا. فتحت. اي كود اي شيء. وهيك يا جماعة الخير خلص مقطعنا اليوم، وان شاء الله راح يكون في منه جزء تاني. بشوفكم فيديو الجاي.